خش في اللحم، اوكي، ما تعصرش في العظم. اعصر كده في اللحم. لا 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 مش قصدي كده، ما تعملش كده. خش في اللحم واعصر كده يعني بايدك الاثنين. لا انا عندي ده بيوجعني اصلا. اعصر بايدك الاثنين، بايدك دي كمان. عرفت أنا اخره؟ هات اخر ماشي. عرفت اخره؟ اوكي فك خالص. ثواني عشان صباعي ده حالة التهاب. ده لا ده لا اوكي. في التهاب هنا. بجد؟